باع كلبه ب $25 بس عشان مش لاقي ياكل. في شوارع مدينة نيويورك الباردة وتحديدا سنة 1975 وسط محطات الأتوبيس والبيوت القديمة اللي كانت شاهد على قصة يأس اتحولت لأسطورة. بطلنا كان شاب ملامح وشه فيها شلل جزئي وكان بيتكلم بصعوبة جدا، وكان حلمه الوحيد إنه يبقى ممثل كبير قوي، لكن كل المخرجين كانوا بيرفضوه بسبب شكله وطريقة كلامه. الراجل ده وصل بيه الفقر سنة 1971 إنه يبيع مجوهرات مراته عشان يلاقوا ياكلوا، ولما الدنيا اسودت في وشه أكتر اضطر إنه يعمل أصعب حاجة ممكن كانت تخطر في باله، وإن هو يبيع كلب الوفي بوتوكس ب $25 بس عشان ما كانش لاقي ياكله، وللاسف مشي وهو بيعيط وسابه. في يوم بقى 24 مارس 1975 كان ماشي في الشارع وشاف ماتش ملاكمه بين محمد علي كلاي وتشاك ويب، ومن هنا جات له فكره فيلم كتبه في 3 ايام بس، وعرضوا عليه يشتروه ب $350,000 بس هو رفض يبيع الا بشرط واحد، انه يكون هو البطل رغم ان كان معاه في جيبه $100 بس. النجاح الحقيقي حصل سنه 1576 لما الفيلم نزل وحقق ارباح خياليه وخد 3 جوائز اوسكار، واول حاجه عملها بفلوس الفيلم انه راح اشترى كلب بوتكوس تاني بس المره دي ب $15,000، اغلى $15,000 دفعهم في حياته. الراجل اللي رفض يبيع حلمه رغم الجوع والفقر بنتكلم على صاحب اسطوره روكي وهو سيلفستر ستالون.